شباب، السلام عليكم. شباب، اليوم طالعين، خميس اليوم، طالعين للشغل الصبح، فلزمونا ابو السيطرة. ابو السيطرة حقر ويانا طبعا كلش، اخذنا اوراق السيارة وجناسينا، وبالساعة احنا واقفين يمه قال: ما اعطيكم اوراقكم لو ما تجيبون لي سم ريوق. يريد ريوق. معطلنا عن شغلنا، عطلنا عن شغلنا، يعني من 7 الصبح لحد 8:30 ما مطينا اوراقنا الا يجيبون لي ريوق. يلا، يعني ترى ماكو شيء، والله ماكو شيء. هسه تابعوا الفيديو. هذا الشرطي هسه راح نعطي هذا السم ان شاء الله ياكله. هذا كان راس. دير بالك في الكاميرا يشوفك. هذا استاذ، وهذا الريوق جبنا لك. ابي يشوفونك. لا ما حد، عادي، قلهم ابن عمي ها وجاب له ريوق، ما بيه شيء. وهذا ريوقك، الا بريوقات الطين وراقي. جوعان ها؟ بالعافية اخوي، بالعافية. يلا بالعافية. هذا شباب شوفوه، رشوة بلفتين فلافل قوطية بيبسي، حتى الله من فوق ما يرضى. اسمع كيف. بس هاي هسه يطلع من.